أدوات الإشارة باللغة الفرنسية تسمى les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs. Très bien. إذا حاولوا أن تتذكروا دائما démonstratif لأن هناك العديد من les adjectifs في الفرنسية. Bien. تستخدم هذه الأدوات للدلالة على الأشخاص أو الأشياء، وهذه الأدوات هي ce, cette, avec 2 T, c'est. إذا سنرى كل أداة على حدة. تستخدم ce للمذكر المفرد، وهي مثل هذا، ذاك، ذلك في اللغة العربية. سنعطي مثال: Ce garçon s'appelle Ali. هذا الولد اسمه علي. Ce garçon s'appelle Ali. هذا الولد اسمه علي. إذا استخدمنا هنا ce لأن لدينا الولد اسم مذكر. هذا الولد اسمه علي. Ce garçon s'appelle Ali. Très bien. هذا بالنسبة للأشخاص. أما بالنسبة للأشياء سنعطي مثال: Ce livre est très intéressant. Ce livre est très intéressant. هذا الكتاب مهم جدا. Très bien. إذن ce استعملناها هنا مع المذكر المسكولين. Un livre masculin. لهذا استعملنا ce. Un livre masculin. Ce livre est très intéressant. هذا الكتاب جد مهم. Cette avec un seul T تستخدم للمذكر عندما يبتدئ بالحروف المتحركة اللي هي les voyelles اللي سبق لنا شفناها في ان فيديو. A, E, I, O, U و Y وكذلك H. سأعطي أمثلة بسيطة على كل حالة. إذن un arbre شجرة. Un arbre. Un arbre. Alors cet arbre هذه الشجرة لأنها تبتدئ بفويل. Cet arbre. هذه الشجرة. Cet arbre avec un seul T. Très bien. Un homme masculin ويبتدئ بH. إذا إن أردنا أن نقول هذا الرجل سنقول cet homme لأنه يبتدئ بH. Cet homme. Cet homme. وإذا أردنا أن نقول هذا الطفل un enfant. Un enfant. إذا أردنا أن نقول هذا الطفل cet enfant لأنه يبتدئ بE و E voyelle. Cet enfant.
cet enfant. Très bien. إذا لا نقول ce enfant، نقول cet enfant لأنه يبتدئ بفويل اللي هو E. جيد. إذا الآن نمر إلى set avec 2T. تستخدم للدلالة على الأسماء المؤنثة المفردة وتعني هذه تلك في اللغة العربية. set تستخدم للدلالة على الأسماء المؤنثة المفردة وتعني هذه تلك. ودائما نستخدم set avec 2T مع الأسماء المؤنثة المفردة ولو أنها تبتدئ بفويل أو H وليس كما set un seul T. إذن سنرى مثال اسم مؤنث مثلا une fille بنت une fille بنت. وإذا أردنا أن نقول هذه البنت سنقول cette fille. répète cette fille هذه البنت. هذا في حالة إذا كان الاسم يبتدئ بكونسون، ونفس الشيء إذا كان الاسم يبتدئ بفويل. مثلا école مدرسة، école مدرسة. إذن école هو اسم مؤنث نقول une école. وإذا أردنا أن نقول هذه المدرسة سنقول cette école cette école cette école هذه المدرسة. يعني لاحظوا école تبتدئ بفويل ومع ذلك استعملنا set avec 2T. نمر ل CES. تستخدم للأسماء الجمع سواء مؤنثة أو مذكرة pluriel، وهي في اللغة العربية هذان هذان هؤلاء. عموما تستعمل للجمع pluriel سواء مذكر أو مؤنث. سأعطي أمثلة. إذا أردنا أن نقول هؤلاء الرجال، هؤلاء الرجال، كيف يمكن أن نقولها باللغة الفرنسية؟ ces hommes ces hommes. On répète ces hommes ces hommes. un homme مفرد des hommes جمع. هؤلاء الرجال ces hommes ces hommes. مفردا أنه لدينا هذان الولدان، ماذا سنقول؟ هذان الولدان ces garçons ces garçons. On répète ces garçons. Bien. وإذا أردنا أن نقول هاتان البنتان أو هذه البنات، هاتان البنتان أو هذه البنات، ماذا سنقول؟ ces filles ces filles. On répète ces filles avec S.